فلسطين، القدس، الأقصى، الضفة وغزة. هناك حيث وطن العزة، هناك حيث يصلون ستا فجرا ظهرا عصرا مغربا وعشاء وما بينهم جنازة. في غزة طفل تعلم المشي للتو، يحمل في اليمنى رضاعة وفي اليسرى حجرا. عندما تكلم قال: أرضنا ليست مباعة، صنع لنفسه قدرا وقال: عرضنا لن يكون شماعة. زمان كنا وإخوتنا العرب ضد بني صهيون، لكن اليوم تخلوا وبالدناءة تحلوا، يبيعون ما ليس ملكهم، يبيعون أختهم بعرض من الدنيا قليل. قالوا سيكس بيكو، كامب ديفيد، وقبلهم بلفور، واليوم أتونا بما سموه صفقة القرن. عرب أذلال، غرب أنذال، الأقوياء منا تجمعوا. وأسفاه يا فلسطين، ليس من أجلك، ولكنهم تجمهروا من أجل الاقتياد، كلابا لليهود بعد كل عشاء، يرمون لهم من الطعام الفتات، حفاة عراة، يتطاولون في البنيان جبابرة قساة. خرجوا من جلدة الإنسان، من جهة يقصفون أخا لهم، ومن جهة يجوعون أختا لهم. أما أنت فاليهود في كل يوم تقصفك، لا معتصم بيننا لتناديه، ولا صلاح الدين موجود ينجدك. تبدت يدا آل سلول، سيفهم فقط على الضعيف مسلول، ليأتي ذلك ترامب ويمرغ أنفهم في التراب. أما آل زايد، ملكهم على آلام العرب يزايد، باعوا القضية فلسطين، يتمرغون بذاك كل يوم في مستنقع الطين. وزاد همهم ولم يكفيهم ما عندهم، مدوا يديهم وبعد أن خربوا البستان وسرقوا بلح الشام وعنب اليمن، يعيشون الطرف وعتادهم لتراب باقي العرب قد جرف. عزف موت الآخرين حياتهم غير مبالين، ها هم بعد أن قسموا السودان قبلا اليوم شرعوا يدمرون. على ذكر البلح، مصري وحاشا مصر أن ينسب إليها، قامع غزة ذلك السيسي، كان البارحة فقط قاتل مرسي. سيجتمعون في المنامة ليس ليستيقظوا، بل يستمرون في النوم. ورشة ستحمل خراب العروش، وطئت أقدامهم أرض الجزائر. عن أبناء زايد أتحدث، يحاولون التفرقة بين القبائل والعروش، نسوا أنها بلد الحرائر، وكل حرة هنا تنجب مليون ثائر وثائر. فتبت يدا آل زايد وآل سلول، ولأنه ما طار طير وارتفع إلا كما طار وقع، مصير نجمهم في سماء العروبة لفول. كعرب ومسلمين نقول لا لما سموها صفقة القرن، هي خراب القرن على إخواننا في فلسطين، في غزة، في الضفة، في القدس. فلك الله يا بيت المقدس. سلام.